نخش بعد كده بقى العملات الملكيه. ايه هي بقى العملات الملكيه؟ عندنا عملات الملك فاروق. عملات الملك فاروق المجموعه بتاعته عباره عن 4 قطع. اول قطعه معانا واهم قطعه وهي ريال الملك فاروق. زي ما انتم شايفين الحاله يا جماعه، ريال الملك فاروق ومكتوب عليه 20 قرش في الظهر، ودي وزنها 28 جرام من الفضه، ودي سعرها غالي جدا، بتوصل من اول 2000 3 4000 5000 جنيه، وبتعدي عن ال 5000 جنيه لو وصلت لحاله الانصر زي ما انتم شايفين، اي بدون اي عيوب نهائيه من اي نوع حتى لو كانت بسيطه. والاسعار اللي انا بقولها دي يا جماعه بتخضع لظروف السوق والعرض والطلب. لو معاك عملات للملك فاروق بس الشرط تكون قروش، عباره عن 4 قطع ل 20 قرش زي ما انتم شايفين، وال10 قروش اللي قدام منك على الشاشه ديت. في الظهر لازم يكون مكتوب 10 قروش لسنه 1937 و 1939 معموله بتاريخين. لو معاك اي عمله من عملات الملك فاروق اللي بنقول عليها اللي هي مجموعه الملك فاروق قروش ودي مصنوعه من الفضه، ابعتها لنا حالا، وارقام الواتس قدام منك على الشاشه موجوده قدام منك، تبعتها لنا وابعت لك المندوب ياخدها منك في يوصل لك لحد البيت، وناخدها منك نستلم بعدها بساعه. وعندنا مناديب في جميع المحافظات. يبقى طقم الملك فاروق يا جماعه عباره عن 4 قطع 20 قرش و10 قروش و5 قروش، وبالاضافه لقرشين اللي قدام منك على الشاشه، ودي عمله صغيره جدا، قرشين 2.8 جرام من الفضه. ولو معاك اي عمله من عملات الملك فاروق تبعتها لنا وهرسلها منك وهبعت لك حد ياخدها. القرشين ايضا في منها مسدسه وفي منها مدوره. لو معاك اي عمله من العملات اللي احنا بنقول عليها ديت يا ريت تبعتها لنا وهبعت لك المندوب لحد باب البيت ناخدها منك، وهنستلم بسرعه ان شاء الله بارقام الواتس قدام منك على الشاشه.